لهذا هم يقلقلون، دعهم يقلقلون. ماذا يقلقلون؟ اختي خصني نتحرك. الضيف ديالنا اليوم من الوزن الثقيل، مورا الابتسامة والضحكه الجميلة ديالو تيخبي سنينات مسوسين وما مقادينش. رحبوا معايا بضيفي وضيفكم وضيفنا وضيفهم. حسن. مرحبا بك سي بوغلي بالزعر معانا في حسن. برنامج لا تحكي لشهرزاد. سي بوغلي ها مرحبا بك معنا في البرنامج. معايا انا؟ معاك سيدي. اختي الله يرحم باك، انا راه بغيت نتحرك، انا خصني نمشي. ها اذا انت انسان حركي. كيفاش اختي حركي؟ يا اختي حركي يعني تتحرك مرة مرة. ايوا حنا راه ما كرهناش نتحركوا، ويني راه الوقت واقفة. اذا قول لي، زمطاتك الحياة ولا زمطيها؟ والله اختي ما كاين اللي زمطني في الحياة قدكتي، دخلتينا للاستوديو وسديتي علينا وما كاينش حتى شرجم منين نتنفسوا. اذا بسم الله على بركة الله نبداو البرنامج ديالنا. قول لي، تعرضتي لضغوطات؟